بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في موقع سيباواي.com. دونك حتى لهنا دزنا من بزاف ديال المراحل وشفنا بزاف ديال لي تي بي وبزاف تاع لي زانترفاس بطرق مغيرين وكل تي بي او لا كل كور كان كيصب في واحد الجهه. دابا لوبجيكتيف في هذا الدرس هذا هو نقادو اون باج اللي فيها لونسومبل ديال لي اون باج نقدروا نعتبرها بحال باج اندكس او لا اكوي اللي نقدروا انطلاقا منها ناكسيديو لدوك لي تي بي نتاعنا. الوغ لوبجيكتيف هو تكون اون اكتيفيتي فيها بزاف ديال البوطون الاولاني مثلا تيني لانترفاس هلو وورد، الثاني تديني فورمولير، الثالث تديني ادابتر الى اخره. اذا هذا هو لوبجيكتيف تاع اليوم، نقادو بحال قلنا باج اندكس. اذا المنيو برينسيبال غادي يكون على الشكل التالي، يكونوا دي بوطون اون فوا كليكي على بوطون اكسيدي لانترفاس. اذا حنا في هذا الدرس هذا غادي نتبازاو فقط على لافيشاج ديال هاد البارتي وبدون ستيل. غادي نخليو لو ستيل وهاد لابارتي حتى الدرس اخر ان شاء الله تعالى. اذا على بركه الله، اول حاجه غادي نكريو اون اكتيفيتي جديده نكريو ليها المنيو، نسميوها منيو، نكريو لها لايوت ثم لاكتيفيتي كلاس جافا نسميوها منيو. نفتحو منيو، نحيدو هاد لي بارامتر ثم غادي نكريو كذلك لا كلاس جافا غنتبازاو على اكتيفيتي مين. كونترول سي كونترول في اكتيفيتي اندرسكور منيو. رونيم ناخدو لو نون ثم نشونجيوه ici. اذا دابا غادي نبداو افيشيو لا ليست ديال لي بوطون اللي غادي يكونوا عندنا في وسط لاباج. غادي نخليو مثلا طومبوريرمون هاد لا ليست هنا نسميها مثلا منيو. ثم غنبداو حنا قلنا دابا الا شفنا هاد لي تي بي اللي قالتيني كاين عندنا 8 ديال لي زيكزيرسيس، دونك غادي نديرو 8 ديال لي بوطون. هاد لي بوطون اللي كيهمنا فيهم هو الاي دي، نعطيوه على سبيل المثال واحد لا ستركتور تكون واضحه بي تي ان 01 ونبقاو غاديين بهذا الشكل. ثم بالنسبه للويدجت بغينا تاخد 100%، دونك غنديرو ماتش بارنت. ثم الهايت غتاخد سولون لو كونتوني، غندير اور كونتنت سي بون. بالنسبه للالينيومون غنديرها سونتر، لو تكست غادي يكون سونتر، دونك غرافيتي سنتر سنتر هوريزونتال سي بون. دونك غنستخدم نفس لا فاسون نفس لا لوجيك. ثم بالنسبه للتكست منساوش اللي هو نخليوه فيد بالنسبه لتمنيات لي بوطون، 1 2 3 4 5 6 7 8 8 7 6 5 4 3 2 ثم بارفي. دابا نديرو لي تكست. تي بي الاولاني عندنا سميتو هلو وورد، تي بي الثاني كان عندنا فورمولير ثم لايوت، فورمولير لايوت اند لايوت. تي بي نيميرو 3 كان عندنا اكزامبل دو ليست 01. شفنا 3 اكزامبل تاع لي ليست.
exemple 1 TP4 كان في كذلك exemple numéro 2 TP5 كان فيه cycle de vie d'une activité. TP numéro 6 كانت فيه navigation simple. TP 7 navigation avec des résultats. TP الأخراني شفنا فيه la liste des contacts. La liste des contacts. C'est bon, donc دابا حتى لهنا سالينا افيشينا لا ليست نتاع لي باج عندنا. هنا كاين شي ايرور نشوفوها. at end اسمها ايه كاركتر سبيسيو. مزيان دابا ندوزو لا بارتي نتاع كلاس جافا. ثم اشنو هو لو طرافاي اللي بنديرو حتى لحد الساعه لا راني لا لابليكاسيون غنلاحظوا انها غتفتح فيها لا ليست ديال لي بوطون. مي ما نساوش كذلك اننا ناخذ هاد لاكتيفيتي ونديفينيوها في وسط لو فيشي android manifest.xml. دونك دابا ولات عندنا هادي هي لا باج برينسيبال او لا لاكتيفيتي برينسيبال، وهاد لاكتيفيتي موني ولات انا عفوا خصنا نسميوها موني ماشي مين. اوكي اوكي انا شونجيت اسميها موني هادشي. دونك مين ça marche. سي بون انا خصنا نتابعو مزيان سيرتو الا كنا كنديرو كوبي كولي خصنا نتابعو باش ما امباكتيوش داكشي اللي دابا اكزيست. بارفي دابا لاباج غتفتح فيها لا ليست لي بوطون. دابا شنو هو الخدمه اللي غنديرو؟ غادي نديرو فقط نجبدو لا ليست ديال لي بوطون نحطوهم في وسط لا كلاس عندنا، ثم غادي نديرو ايفينمون كليك بور شاك بوطون. ايفينمون كليك بور شاك بوطون. دونك باش نختصرو الوقيته غنديرو كوبي كولي بوطون نسميو مثلا احنا سميناهم BTN01 بنفس الفاصون 8 2 3 4 5 6 7 8. مزيان هنا خصني امبورت ندير امبورت بوطون. دابا قلنا لا بارتي الثانيه هو لو مابين. find view by id r.id.btn01. دونك غادي نكوبي هادي و يفو 2 3 4 5 1 2 3 4 5 j'ai oublié 6 7 et 8 7 6 5 4 3 2 1. دونك انا كندير كوبي كولي باش نسرع، علما ان هادشي راه شرحناه با مال دو فوا. دونك بي تي ان نبداو ب 1.7 اون كليك اليسار ثم غنديرو نيو فيو اون كليك اليسار. هنا ممكن نفاكتوريزو الامور شويه بحيث اننا غنديرو import. ممكن نفاكتوريزو القضيه نديرو ان ميثود اللي شي فاصون ديكلار واحد ليستنر ونعاودو ندوزو ليه البارامتر فيه الاي دي تاع الديستيناسيون، مي ما ندخلوش في هاد لو ديتاي. حيت لوبجيكتيف ديالنا كلير هو اننا نديرو لابيل لاكتيفيتي. دابا حنا نجيو ليكزومبل. دابا اش غندير؟ غادي بيت انا اون فوا نكليكي على لو بوطون 01 غتفتح لا باج الاولانيه اللي هي مين.
لاكتيفيتي الاولى اللي هي مين. حنا قلنا لا نافيغاسيون كتكون بهذا الشكل هذا، انتنت كنسبيسيفي، كان انستانسي انتنت كنحدد تارجت ثم ريفيرونس. دونك غندير هنا انتنت اي ايكال نيو انتنت، ثم غادي نعطيكم بارامتر لو كونتكست اللي هو menu بوان 10، ثم لا ديستيناسيون اللي هي في لو كان تاعنا التي بي الاولاني كان هو main activity بوان main بوان 4، ثم بقات لنا فقط لا لين اللي هي start activity. سي بون. دونك بنفس البرانسيب غنعاودو هادي كمية المرات، واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة ثمانية. دونك الشونجمون كامل فين غادي يكون؟ غادي يكون في لو نون ديال لا باج اللي غادي عفوا لا باج او لاكتيفيتي اللي غادي نفتحو 6 5 4. انا كوبي كولي خدنا ميم كوبي كولي خدنا شويه الوقت، ما با لو شو. مزيان، دابا ندوزو للفورمولير لايوت اللي هو تي بي 3 كان اكزومبل تاع ليست 1 اللي هو سميناه ادابتر 1. menu TP numéro 4 كان هو اكزومبل تاع ادابتر 2. 5 لايف سايكل. سي بون نافيغاسيون سامبل، لايف سايكل تبع نافيغاسيون سامبل سميناها ديست سورس 1. 7 navigation avec résultat. نحاول نزيد. ثم أخيرا تي بي اللي كنا قالتينا تاع لا جيستيون دو كونتاكت. سي بون. دونك دابا باش بقى لي فقط راني لابليكاسيون اون تيستي لونسومبل دي فونكسيوناليتي اللي ديفلوبيت في وسط هاد لاكتيفيتي. اوكي انا عندي شي بروبليم في وسط لابليكاسيون، اذا شاك بروبليم خصني نمشي ديريكتومون نقرا لوغ اشنو هو المشكل اللي كاين فيه. اكتيفيتي مني نال بوينتر اكسبشن فين بالضبط؟ هنا لا لين فين كاين المشكل هي اول انفورماسيون خصنا نعرف. لاحظنا اكتيفيتي مني لا لين 35. اذا نمشيو نشوفو لا لين 35 بيتين. المشكل هو انه هاد لوبجي نول. علاش نول؟ حيت هاد فايند فيو باي اي دي كتجي نول. علاش؟ حيت هاد لايوت خليت انا الانترفاس كتبوانتي على لايوت مين، وهذا خطا خصني نحولها لايوت موني. لايوت موني هنا كايكسبليكاسيون بسيطه اش كيوقع ملي كيقلب كيرسم لا فيو، وهاد لي انستركسيون كاملين اللي تيكونوا في وسط لاباج كيتبازاو على ديك لا فيو، كيتبازاو على ديك الفيو. اذا كيقلب هو فين في الاول اش كان كيدير؟ كان كيافيشي الموني وكيقلب في وسط الموني، اولا عفوا كيافيشي الفيو نتاع مين وكيقلب في وسط مين، علما انه مين ما كاينش فيها هاد لي زايدي ما تيلقاهمش، كيروتورني هادشي نول، ونول كنعيط على سيت كتعطيني. اذا راه ديجا كان وقع لنا بحال هاد المشكل وكنا هضرنا عليه شويه. دونك دابا نتيستيو بطريقه هاديه. اذا لاحظنا هذه لابليكاسيون بهذا الشكل. اذا نمشيو مثلا ليكزومبل هلو وورد، نعاودو نرجعو. انا لاحظنا ما عندناش
ان موان بور لا نافيغاسيون ميمكنش نرجع للور، غنستخدم هنا اولا ممكن نستخدم ديريكتومون ايشاب نتاع نتاع الكلافي. فورميلير الى يود نحن مثلا ندير تاك اوكي تافيش لنا داكشي. اذا انطلاقا من هاد لاباج هادي ممكن اكسيدي لكاع لي زيليمون اولا لكاع لي تي بي اولا داكشي اللي شفنا عن طريق الفورماسيون كامله. اذا كان هذا هو الموضوع تاع اليوم، غادي نكتفوا بهذا القدر هذا حتى الدرس اخر ان شاء الله تعالى، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.